Personnellement اللي عنده شبر، انسان شبر في البلاد هذه يدافع عليه، يدافع، لازم يوقف عليه. الله غالب، قالت هذا النظام، الله غالب، parce que واش تشوف نتاع السرقة الى شكال تاع دراهم واحد ما الناس تدي في les terrains تاع الدولة، شغل واحد ما يهضر، ما كاش. قلنا هذه البلاد ما فيهاش ماليها، لازم موالين تاع البلاد لازم يعملوا كل هذه، نتعاونوا كاع. اي حاجة نشوفوها ما تصلحش، قال السي محمد واش نروح معك la justice، نروح معك وين تحب نروح معك، انا ما رانيش طالب. صدق الله رحنا بهذه الطريقه، رانا رايحين نسقموا البلاد، parce que كي نسقموا البلاد هذاك هو المستقبل تاع ولادنا. ماراش نخمو حنا انا واحد من الناس راني تريح في داري تخطي راسك، احنا راهي كاع فينا كاع والله المستقبل تاع ولادنا. تولي بيرو الطابا قدام المسيد وين يقرا المعلم دائما en grève. واش رانا ورانا رايحين هكذا؟ تروح للسبيطار ما تلقاش باش تداوي، ها ورانا رايحين؟ لازم يكون حدود، لازم نوضوا بلساننا بستيلو، قال ما نقبلوش هذه آفة من آفات. قال انت راك مديرك خالص على الشيء هذا، tu es payé pour travailler، ماشي انت جيت لهنا باش تخرب الدنيا ولا. هذا هو باش نفهموهم، صدر ضع السلطات. عندنا رجال في البلاد، كاين رجال مصلحين ولاد فاميليا اللي كاين الله غالب يحسب روحه هو عن طرف الدنيا زين هذه نتاعو، alors que c'est faux. هو راه خالص باش يخدم هذيك الخدمة، يخدم الشعب، يخدمك انت وغيرك وولادنا. وهذا صديق اذا رحنا بهذه المنطقة رانا نخمو على البلاد، رانا نتطوروا. اذا رحنا بهذيك سما نخاف منك ولا باش ما تعطينيش، يعطيني ربي، لازم يكونوا طماعين ذلك. فهمت؟ اعطي ربي كل شيء ربي، mais كلمة الحق انا نقولها، انا نجا راسي. رجال ماتوا على البلاد هذه، علاه ماتوا؟ باش نسيبوا الحرية، نسيبوا نخدموا بلادنا، تولي بلادنا. حتى ولينا مساكن دوك راهم يتعذبوا في القبر، يشوفوا فينا كاع مذلولين. اذا ولينا يعني نهضروا الصراحة، يعني انا personnellement عشنا غير الامراض. يا ودي ما واش راني نقول لك، صرت la famille algérienne ولات كاع مساكن عندهم la tension، عندهم مرض القلب، عندهم هادي، عندهم هادي. منين؟ من الحقرة. انا 2008 كنت نهضر على الادارة هذه وكنت نسأل لهم انا راني ضد. سي محمد انت راك خالص، بدل بدل، خلاص ما بقاش. الناس راهي وصلت للقمر، الناس راهي تقدم. فهمت؟ انت تحوس دير الديمقراطية انت بالاخر نتاعك une vraie démocratie هكا اخ تعلم لينا علمك وجهك هذه والمرافق هذا، تروح دير زيادة تقول له يرحم والديك وزيد تخلص له قهوة، تعطي له الزيادة، تعطي له 20,000. معلومة دير ما كان دير procès، دير procès على روحك، كي يروحوا الخزينة العمومية بصح ما نعطيلوش تشيبا. فهمت؟ لا هو يعني المرض هذا احنا خلقناه، يعني لازم احنا نداوي. لازم نعاودوا. هذه هي، يعني نداوي. هو شنو؟ بالقانون، بالقانون، يحافظ على القانون ويطبق القانون، parce que شوف على les Européens راهم avancés، parce que هما يحافظوا على القانون ويطبقوا القانون. احنا اللي نجيبوا لك انا عندي معرفة وانا عندي هذا، واحد اللي ما عندوش كيف يشوف ربي مسكين سبحانه. كنا هكذا، كنا زمان هكذا، ما كناش عايشين، كنا هذا يرفد هذا، هذا يحوس على هذا، جارك تحوس عليه لا ولا ما كلاش والو. الحسد والبغض، شوف واش خلقنا ولا الحسد والبغض ولا بزاف حوايج دار الدور. لازم حنا اللي نعلموا ولادنا، parce que لو كان ما نعلموا لهمش خلاص ما بقاش. خاصة بعض الإدارات، خاصة بعض القطاعات. يعني نزيد نروح معاك بعيد. بعض القطاعات. la drogue هذه، la drogue هذه هما اللي راهم يخدموها، هما اللي راهم يجيبوها. وهما اللي راهم يوكلوها لنا لولادنا. Parce que علاه؟ مسكين un jeune محقور. Désespéré. Donc حنا والفنا الميزيريا، صبني بالك ما نقدرش عليك، بصح هادو ولادنا دوك trop nerveux، قوة ما عندهم صدر الفراغ، الفراغ. Vide. بزاف vide. يروح l'administration وين يروح مسكين يلقى غير اللي يسبو، يقول لك انا واش ندير؟ راه يروح l'alcool، هاي يروح la drogue، هاي يقتل روحه. شنو نعطي لكم؟ يعني الظاهرة يقتل روحه اللي معاه. الظاهرة اللي ما تقولش يعني تكون. Agressif. Agressivité. En 2008 الشيخ تاع الجامع يعلق روحه، واش بقى؟ قال لك المسخون تايا. C'était هذا هو صدر وليدك اللي ما قراش الدين وما قرا والو، واش يدير مسكين؟ راهم يلوحوا روحهم بالقناطر، واحد اللي ما ينجمش يصبر. ظاهرة الانتحار انتشرت بزاف. ولات مادام ما عندي ما صدق، لو كان ما نوضوش حنا ونحافظوا.